يحتاجون يخلونه بكم علامة كهربائية. هو راح. هو راح. هذا انتهى البارحة ولا اليوم؟ خلاص البارحة. هذاك انتهى البارحة فوق الخيل. هذا اليوم ينتهي ان شاء الله. هذا الخدم بس السيرفس ماله 5 سم. هي 5 سم. هذا كله كامل. كامل كامل ذيك القطعة كامل بقى من هذيك القلابه الرابعة بس النفق، وراح نرجع بهاي الرجوع من هي ذيك. سنة ونص. تدمرنا دمار والله. لا عفوا. الحمد لله. بس انت بقلب المدينة. نعم. جهودكم الطيبة. بارك الله فيكم. كل عام لازم. اكيد. لازم التعليق. نعم. بس المستقبل ان شاء الله جهودكم الطيبة. شلونكم يا ابو عمار؟ هلا ابو عمار. عيني اخوي. ابو عمار. جهودك مشكورة ان شاء الله. عيني يا ابو عمار. شريف. نعم عيوني استاذ. هاي بعد هاي اللافتات ما تفيد. تريد هاي شلون شارع المصارف يعني البلديات البريد يعني انتم بعد ما ترهمتكم. لا لا ان شاء الله سوينا احنا ما شاء الله المحافظة وجهودك مشكورة ان شاء الله. يعني.